الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين وعلى صحابته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رئيس الحقل المبجل وأساتذة الأدلة وأيها الإخوة البررة، أريد أن أتكلم بين أيديكم خطبة وجيزة حول عنوان الأسوة الحسنة. أيها الإخوة، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة ونموذجا عاليا لصحابته الغر الميامين، ولولا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم الأقربون منه، ولولا هؤلاء السابقون الأولون لما كان التابعون من بعدهم، ولولا الهجرة لما انتشر الإسلام في جزيرة العرب في 10 سنين حاكما ومسيطرا، ولولا الفتح لما دخل الناس في دين الله أفواجا، ولولا المدينة المنورة دارا للإسلام لما كانت حضارة بغداد وحضارة قرطبة، ولما كانت الشام والقاهرة. أيها الحضور، كان الرسول العربي الحاشمي مربيا حكيما ومعلما موفقا ونموذجا إنسانيا فريدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أيها السادة، ليس للناس سبيل إلا أن يتبعوا خطواته محمد وأصحابه شبرا بشبر وذراعا بذراع في كل ظاهرة وخفية وفي جليلة ودقيقة. عليهم أن يتبعوا خطواته محمد صلى الله عليه وسلم لا في العبادة فقط، وإنما في الحرب والقتال وفي السياسة والاجتماع وفي الاقتصاد والمعاملات، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله، ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.